أعتقد الدولة المصرية مش فاهمة أهمية البحث العلمي. تعددية الجامعات دي هتخلق مناخ فيه بحث علمي أكتر. الناس الكويسين مش هيقعدوا في ظروف مصر الحالية، هيروحوا الخليج أو هيهاجروا. هل لأنه الدولة ملهاش دور؟ أنا مش بتكلم في السياسة خالص. نبتدي منين ونمشي إزاي في الحل؟ العالم كله مفيش حاجة اسمها جامعة للربح. هل مشكلتنا هي بس إن إحنا ما بنصرفش على البحث العلمي؟ عاوزة إجابة بالحقيقي ولا عاوزة إجابة عشان البرنامج؟ معانا النهارده شخصية استثنائية متعدد المواهب والإنجازات، واحد من أشهر أطباء النساء والتوليد، بس كمان كاتب في التاريخ، في العلم، في الأدب، شخص مهتم بالحياة العامة، كان رئيس واحد من أهم الأحزاب، عضو لجنة كتابة الدستور، وحاصل على جائزة التفوق وجائزة النيل. معايا ومعاكم النهارده الدكتور محمد أبو الغار. أهلا بحضرتك. أهلا يا فندم. خليني أبتدي الأول من السؤال اللي أنا دايماً بسأله لك في قعداتنا الخاصة. انت ازاي عارف تبقى شاطر في كل الحاجات دي؟ يعني تألف كتاب عن ثورة 19، تقعد في لجان تحكيم بتاعة حاجات أدبية، أروح لأي نحات أو مثال أو فنان مصري يقول لي طبعا الدكتور أبو الغار من أهم الناس اللي بتقتني ومن أهم الناس اللي مهتمة بالفن. سياسة تلاقي، طب معانا، ازاي بتلحق تعمل كل الحاجات دي؟ أولا إن أنا غاوي إن كل الحاجات دي بحبها جدا من قلبي وعاوز أعملها وبعمل المجهود إن أنا أعملها لما كنتش أعرفها بتعلمها أو بذاكرها. والحاجة التانية بحاول أو أعتقد إن أنا بقدر أنظم وقتي كويس. يعني بنظم وقتي كويس أو يعني ما عنديش وقت أقعد كده ما أعملش حاجة. يعني لازم دايما بكون بعمل حاجة، يا بقرأ حاجة، يا بكتب حاجة، يا بتفرج على حاجة، يا بشتغل حاجة. حتى لو أنا فاضي ممكن أروح أتمشى في النادي أو أعوم أو أعمل. يعني ما أقدرش أروح أقعد مثلا على قهوة ولا أقعد ممكن بالليل أقابل أصحابي أقعد معاهم في عشاء في حاجة ممكن، بس في خلال اليوم أو الأيام العادية كلها دايما مشغول ومنظم وقتي جدا يعني. طيب سألتك أنا قبل كده إنه أنت اتعرض عليك مناصب كتيرة، وسألتك مرة قلت لك طيب أنت كنت يعني تفضل، أنت مش عايز تبقى وزير ومش عايز المناصب عموما، لكن لو كنت اضطريت، سألتك إذا كنت تبقى وزير صحة ولا وزير بحث علمي، وقلت لي أنا مهتم أكتر بالبحث العلمي. ليه؟ طبعا مهتم أكتر بالبحث العلمي لأن البحث العلمي هو أمل أي دولة نامية إن اقتصادها يتحسن. الانفستمنت أو الاستثمار في البحث العلمي العائد بتاعه 1000%. يعني عائد جبار لو حد اشتغلوا كويس وعملوا كويس. يعني مثلا شركة أبل دي ثمنها كام؟ 3.4 تريليون دولار. يعني مليون دولار. 3.4 مليون دولار، يعني قد أفريقيا وربع آسيا شركة واحدة. الشركة دي ولا عندها بترول ولا عندها مناجم ولا عندها غازات ولا عندها، بس شوية أمخاخ ناس موجودين اتعلموا كويس وشطار وبيعملوا بحث علمي، يقدروا يكتشفوا حاجات ويعملوا حاجات صغيرة جدا وبسيطة جدا تغطي العالم كله وتتباع بأسعار عالية جدا جدا وتكسب كويس جدا جدا جدا. فالبحث العلمي هو الأمل بالذات في المنطقة التعبانة بتاعتنا يعني. طب دكتور أبو الغار، إحنا في مصر مشكلة البحث العلمي مرتبطة بإنه الدولة مش بتديله أولوية، وبالتالي حضرتك مثلا كنت في لجنة كتابة الدستور، إحنا مش ملتزمين بالمادة اللي بتقول إن إحنا لازم نعمل مخصصات في البحث العلمي. هل لأنه الدولة ملهاش دور ولا لأنه القطاع الخاص متقاعس؟ شوفي حضرتك، أولا الدستور بيقول إن التعليم 6% والبحث العلمي 1% من مجموع الدخل الانتاج المحلي بتاع الدولة. وفي مادة تانية بينص، لان احنا ما كناش بالنسب دي، ان احنا خلال 3 سنين لازم نوصل للنسب دي. وفي مادة تالتة بينص
ان احنا بعد ما نوصل المفروض نزود عشان نوصل للمستوى العالمي او الافريج. طبعا هو بيختلف من بلد لبلد. احنا فعلا زودنا اول سنه وتاني سنه شويه، وبعد كده الموضوع توقف، وبالعكس بقى حصل مشاكل جامده. يعني احنا المفروض البحث العلمي 1%. اخر سنه، اخر ميزانيه اتكتب فيها كلمه بحث علمي سنه 21. بعد 21 دخلوا البحث العلمي ميزانيته هو التعليم، فالموضوع شويه بقى سح وبقى صعب انك تلاقي داتا. في 21 مش 1%، كانت النسبه 1/10%، بين 1/10 1/2، يعني ما حصلناش ربع 1%. وطبعا دي يعني كارثة كبيرة جدا جدا جدا. ميزانية التعليم كلها بالبحث العلمي بقى في ال3 سنين اللي ما فيهمش دول كانت في الرينج بتاع 2%، أقل أو أكتر، مش 7. المفروض تبقى 7، 1 و6 7. طبعا السنة الجديدة ميزانية 24 25 1.7%. طبعا ممكن حد يقول لك بس الميزانية دي أكتر بكتير قوي من 10 سنين. ده كلام مش مظبوط، لأن ده بالجنيه، إنما لما تحسبيها بالدولار تلاقي ميزانية من 10 سنين كانت أكتر من ميزانية التعليم والبحث العلمي دلوقتي. تعرفي بقى حجم المأساة إمتى؟ لما تعرفي إن إسرائيل بتصرف 5.4 من إجمالي الناتج القومي على البحث العلمي، وإحنا مش جايبين 1، لا ده إحنا 10% يعني فرق رهيب. طبعا إسرائيل أكبر دولة في العالم بتنفق نسبة من الإنتاج القومي على البحث العلمي. لأنها دولة ناشئة وشايفة إن هو ده المستقبل. وهي فعلا بتعمل حاجات في التكنولوجي البسيط الغالي جدا، حاجات غالية جدا. هي عملت مثلا نظام التجسس على التليفونات، بتبيعه لدول العالم كله، بتبيعه بأسعار جنونية، بأسعار فائقة، واخد بالك، لدول العالم الثالث. طبعا العالم الأول ممنوع يشتري الحاجات دي. فبعدها كوريا. أمريكا بتصرف 886 مليار دولار في السنة على البحث العلمي. كويس. طب احنا مشكلتنا يا دكتور محمد، يعني هنا بقى سؤالين. أول سؤال، احنا ما بنصرفش ليه؟ والسؤال التاني اللي مرتبط بيه، هل مشكلتنا هي بس ان احنا ما بنصرفش على البحث العلمي؟ لا، اولا احنا ما بنصرفش ليه؟ لان اعتقد ان النظام المصري او الدولة المصرية مش فاهمة اهمية البحث العلمي، ومش مدياله تقدير. ولا التعليم، نفس الحكاية في التعليم فيه مشكلة كبيرة جدا في طبعا كل هنجيله. الناس عارفينها، واخد بالك. ما هما الاثنين مرتبطين الى حد ما. يعني العلماء اصلا لازم يكونوا متعلمين كويس عشان أكيد. يبقوا علماء. التعليم والبحث العلمي الاستثمار فيه ما بيكسبكش بكرة، يعني عاوز شوية وقت، عاوز بعض سنوات عشان يديلك. هنا ما عندهمش الفكر بتاع حكاية سنوات دي، واخد بالك، عاوزين يعملوا حاجة تكسب بكرة. وده طبعا ده جزء يعني كبير من المشكلة. الجزء الثاني، غير ان احنا ما بنصرفش فلوس على البحث العلمي، ان احنا القطاع الخاص عندنا ضعيف جدا، وضعف جدا جدا في ال10 سنين الاخرانيه بسبب حاجات انتوا اتكلمتوا عليها في البرنامج ده كتير، الاسباب مختلفه. فطبعا القطاع الخاص الضعيف ده ما يقدرش يصرف على البحث العلمي، ما عندوش، ما بيعملش برودكتس عاوز يطورها، عاوز يعملها، يصرف على البحث العلمي. المؤسسات اللي بتصرف على البحث العلمي دي مؤسسات لازم تكون بتعمل منتج وعاوزه تحسنه وعاوزه تقويه. الكلام ده مش موجود في مصر. بينما مثلا في بلد زي امريكا 75% من البحث العلمي بيعمله القطاع الخاص. الشركات المختلفة هي اللي بتعمل البحث العلمي، والحكومة بس بتعمل 25%. هنا بالحقيقة يعني احنا بنصرف 0%، لأن ميزانية البحث العلمي ماهيات الموظفين والمعاشات والحاجات دي، والباقي شوية الحاجات اللي بتصرفوا على البحث العلمي دول شوية منح جاية من بره، شوية حاجات جاية من هنا. حقيقة الأمر مفيش فعلا فلوس بتتصرف على البحث العلمي في مصر.
المشكلة مش كده بس، المشكلة في حاجتين كمان مهمين: الباحثين والمناخ العلمي والمناخ البحثي. الباحثين عندهم مشكلة كبيرة جدا. أول حاجة التعليم تدهور، فالناس الشطار بقوا أقل. مصر طول عمرها عندها مدارس علمية لغاية قريب، يعني في الجامعات المختلفة اللي موجودة. المدارس العلمية دي بتورث بعضها، وكل ده تلميذ ده، وكل واحد بيحاول يكمل أبحاث التاني وينشر ويعمل. البعثات توقفت في مصر بقالها سنين، 10-15 سنة، من أيام محمد علي اللي كان بيرفع مصر البعثات. شوية المبعوثين اللي كانوا بيسافروا من مع رفاعة الطهطاوي ثم هم دول اللي عملوا إنتاج في مصر، هم دول اللي طوروا الصناعة وطوروا الزراعة وطوروا الفكر وطوروا الاقتصاد وطوروا العلوم الإنسانية والفلسفة، وكل الناس دي سافرت وجت وعملت مدرسة وعلمت ناس. دلوقتي البعثات تقريبا مش موجودة. البعثات اللي موجودة بتيجي بالمجهود الشخصي، يعني انت تجيب منحة بمعرفتك عن طريق حد، او استاذك يجيب لك حاجة، لك اتصالات معينة تجيب لك المنحة دي. واغلبهم ما بيرجعوش. مش بس، اول حاجة ما يرجعش، ولو رجع بيلاقي ان الحاجات اللي اتعلمها عاوز يعملها مفيش حاجة يشتغلها، مفيش شغل، واخد بالك، مفيش معمل او مفيش يشتغل، فيضطر يمشي او يروح الخليج، لانه هو ماهيته طبعا قد كده وما عندوش اي فرصه الباحث ده ان هو يكسب فلوس برايفت عن طريق عمل خاص او حاجه. ده راجل بيشتغل في معمل او بيقعد يكتب ويعمل يقرا ويعمل حاجات طول النهار، ما عندوش فرصه للحاجات دي، وبياخد طبعا ماهيه الحكومه اللي هي زي ما انت عارفه يعني شكلها ايه، فبيبقى في اغراء انه يروح الخليج. فالناس اللي معقولين يا ما بيرجعوش يا بيروحوا الخليج، والدولة لازم تتصرف في الحكاية دي. يعني مثلا مش بس في الباحثين، يعني مثلا أحسن عازف كمان في أوركسترا القاهرة السيمفوني يروح قطر. ليه أوركسترا قطر سيمفوني؟ لأنه طبعا بياخد ماهية حكومة. مفروض يبقى فيه شوية فكر، يعني في ناس معينين في حتت معينة في الدولة لازم يبقى لهم ميزانيات بطريقة معينة، لازم الموضوع يتغير. يعني ما ينفعش الدogma دي في الحاجات دي. في مشكلة في انك تعمل باحث وتخليه انترستد وعاوز يشتغل وان هو يكمل في مكان كويس. والحاجة اللي بقى السيئة جدا المناخ العام. هي الابحاث بتتعمل فين؟ في مصر، في الجامعات وفي المراكز البحثية المختلفة. الاماكن دي دلوقتي ما بقتش اماكن اكاديمية الحقيقة. يعني نظم التعيين الوظائف القيادية في العالم كله يا إما بالانتخاب يا إما بالأقدمية يا إما بالأبحاث، يعني في رولز. إنما هنا في نظام واحد بس اللي هو الأمن اللي بيعين، واخد بالك، ودي حاجة سيئة جدا. يعني مش معقولة كل اسم في القصر العيني مثلا رئيس الاسم يختاروا 3 يروحوا يقابلوا حد في الأمن ويعمل لهم انترفيو وبعدين يقرروا. يعني حاجة الامن اللي بيقرر. مهينة جدا. ده على مستوى، مش انا مش بتكلم بقى مستوى العميد ورئيس الجامعة، انا بتكلم على مستوى رئيس وحدة، رئيس اسم، حاجة يعني صغيرة جدا. فيعني وبعدين طبعا الكفاءات مش دايما هي اللي بتقود دلوقتي. اللي بيقود اللي له علاقات طيبة مع النظام والامن بيحبه وبيتكلم كلام لطيف وما بيقولش كلام سخيف وحاجات كده، هو ده اللي بيبقى قيادي في المؤسسات العلمية اللي المفروض انها علمية. وبالتالي في معظم الجامعات والمؤسسات العلمية رؤسائها وقياداتها وعمدائها مش علماء، ناس يعني مشوا حالهم يعني، واخد بالك. طيب خليني امسكهم بقى حاجة حاجة. حضرتك اشرت للمرض، فخليني امسكهم حاجة حاجة علشان نتكلم فيهم على العلاج او الحل ايه. اشرت لدور، هفكر بس حضرتك بيهم ونمسكهم حاجة حاجة. دور القطاع الخاص، الحريات الأكاديمية، الصرف. خلينا نبتدي الأول بدور القطاع الخاص.
مفهوم طبعًا إنه في كل الدنيا القطاع الخاص بيبقى له دور، ولكن برضه الدولة بيبقى لها دور، لأنه القطاع الخاص بيعمل R&D أو إمم. تطوير للأبحاث في المنتجات اللي هتجيب له فلوس، فنلاقي شركات الأدوية بتروح إمم. للحاجات اللي هي هتبيع، لكن الحاجات اللي مش هتبيع ما يستثمروش فيها، وحاجات بالمعنى ده كتير يعني تكنولوجيا الطيران وما إلى ذلك. إزاي المفروض يعني يعني في عالم نموذجي أو in an ideal world في مصر مش في السويد، نخلّي القطاع الخاص يبقى بيساعد في التطوير، لكن كمان يبقى الحاجات اللي هي محتاجة بحث علمي القطاع الخاص مش هيبقى مهتم بيها لأنها ما بتحققش ربحية، يبقى كمان إحنا بنطوّر فيها. نعمل ده إزاي؟ بُصّي، القطاع الخاص في مصر في أزمة كبرى، في أزمة فعلًا جامدة جدًا. آآ القطاع الخاص حاليًا بيهرب من مصر، ودي حقيقة، ونعرف ناس كتير ومش ناس حتى كبار، ناس صغيرين، وناس بيعملوا startups جديدة، كلّهم بيروحوا السعودية، بيروحوا الإمارات، لأن في إغراءات لهم تعالوا مش هنعمل لكم إيه، هنفتح لكم البتاع في يوم. هنا طبعًا مشكلة كبرى، مش بس الكلام اللي أنتم بتقولوه في البرنامج بتاعِك اللي هو البيروقراطية ومش عارف 10 صناديق و10 شبابيك والكلام ده، لأ، إن لازم الأمن يوافق على أي واحد بيفتح شركة، وممكن الأمن ما يردش، واخد بالك؟ دي طبعًا مشكلة كبيرة جدًا. الأمن موجود في العالم كله، وموجود أقوى من الأمن بتاع مصر كمان، بس موجود مش باين. الأمن شغال ما لوش دعوة، لو لقى حاجة بتأثّر على الدولة أو خطيرة بيريبورت الحاجة دي والدولة بتتصرّف فيها، إنما ما ينفعش إن أنت تروح تاخد إذن منه كل ما تيجي تعمل حاجة. يعني أقول لِك حاجة مثلًا، النهارده ما فيش أستاذ أو ييجي من برّه أو من جوّه يدخل جامعة القاهرة عشان يقابل أستاذ في مكتبه إلا بموافقة الأمن، ويقدّم طلب قبلها ب3 أشهر، 3 أشهر؟ 3 أشهر، كويس. النهارده ما فيش حد بيقدر يعمل مؤتمر علمي، تجيبي حد علماء، لأن لازم تقدّمي للأمن قبلها مش عارف بقد 6 أشهر والّا إيه. الناس اللي برّه دي عندها مواعيد وارتباطات ما تقدرش تعزمها، وبعدين ييجي يقولوا لك الأمن مش موافق. يعني حاجات فوق. ده واحد بتاع طبيعة والّا بتاع كيميا والّا بتاع أطفال أنابيب جاي يعمل الشغل ويعمل بحث علمي ويرفع المستوى، ده ماله بالأمن؟ يعني لازم يبقى عندنا نراقبه ونشوفه من غير ما حد يعرف، دي حاجة سهلة يعني، لو بيعمل حاجة مش مضبوطة، إنما ده كلام كان موجود في الاتحاد السوفيتي وشوية رومانيا وشاوشيسكو ومش عارف إيه وبتاع، وبطل خلاص، بطل من كل الدنيا، ما فيش غير كام دولة في الشرق الأوسط هم اللي بيعملوا طب الكلام. خلّيني حضرتك كنت من مؤسسي حركة 9 مارس إمم. قبل ثورة 2011 اللي هي كانت إمم. حركة بتطالب بالحريات الأكاديمية وحرية واستقلال الجمع الجامعة. واستقلال الجمع. هل أنت شايف إنه 9 مارس ما عرفتش تحقق المطلوب منها وبالتالي إيه الحل في استقلال الجامعات دلوقتي؟ 9 مارس حققت كل المطلوب منها، ما عدا حتة صغيرة قبل 25 يناير، والحتة دي اتحققت في 25 يناير، بقت الجامعة حرة ومستقلة والحريات الأكاديمية موجودة، وما فيش أمن دولة جوه الجامعة خالص، اتقفل الموضوع ده نهائي. بس الكلام ده ورجع بقى أكتر من الأول دلوقتي، رجع بقسوة أكتر والنظم بقت أصعب أكتر جدًا، جدًا. ما كانش في حكاية يعني لمّا كنا إحنا بنشتغل ما كانش في إن المدرس أو الأستاذ اللي هيبقى رئيس قسم مثلًا يروح يقابل ناس في الأمن مثلًا ويتكلموا معاه وحاجات كده، ما كان الكلام ده مش موجود، كان في حدود قليلة مع الطلبة، مع حاجات معينة يعني لها إنما مش زي دلوقتي. دلوقتي الموضوع يعني ما تقدريش تعملي مؤتمر علمي، مستحيل. تعملي مؤتمر في جامعة علمي، لأن عشان تعملي مؤتمر علمي إلا إذا كان رئاسة الجامعة والحاجات هم بيعملوا المؤتمر ده بقى، فخلاص فده هم اللي بيجيبوا الموافقات وكله، إنما لو ناس عندهم initiative عاوزين يعملوا حاجة علمية مستحيل. أنتِ عشان تعملي مؤتمر علمي كويس وتجيبي ناس يساعدوكِ في البحث هتتفقي معاهم قبلها بسنة. حتى في الحاجات اللي هي ما لهاش علاقة بالسياسة ولا أنا مش باتكلم في السياسة خالص، أنا باتكلم في الحاجات العلمية البحتة اللي ما لهاش أي علاقة بالسياسة، وهيتكلموا في كيميا وطبيعة وحاجات كده. إحنا في كلية
والحاجات اللي بنشتغل بيها ملهاش اي علاقه بالسياسه خالص. احنا بنتكلم على بحث علمي وحريات اكاديميه عشان البلد تتقدم. مشكله السفر. الناس اللي واحد جاله مؤتمر، مدعو لمؤتمر يسافر بره، لازم يقدم قبلها ب3 اشهر للامن عشان يوافق، ويستنى الموافقه عشان يسافر. حاجات مذهله، واخد بالك؟ يعني حاجات كانت موجوده بقى لها 60 70 سنه، خلصت من العالم. ف يعني لازم الدوله تعيد التفكير في الموضوع ده، وتشوف ازاي تحافظ على امن الدوله من غير الحاجات اللي ما بتعملش حاجه للامن غير انها تسوء العلاقه بين المواطنين وبين بين الامن وبين المواطنين والدوله، والناس كلها تزهق وتسافر وتمشي. يعني انما الامن ما استفادش حاجه. امن مصر ما استفادش حاجه انه منع استاذ كيمياء ان هو يجي او اتاخر في الرد عليه. أكيد. حضرتك كان ليك تجربة، على ذكر فكرة اللي هو الستينات والأجواء دي، كان ليك تجربة في مغادرة مصر بعد 67. هل ده كان مرتبط برضو بفكرة محاولة البحث عن مجال البحث العلمي والتطوير وما إلى ذلك، وغياب الفرص دي في مصر، ولا كان مرتبط بس بالمناخ العام يعني؟ لا هو كان مرتبط ب67 مباشرة. يعني في عدد كبير جدا من عمري، اللي احنا كنا لسه متخرجين وصغير، كنا سننا في الأوائل العشرينات ساعتها، ومتخرجين ومفروض من الأوائل ومتعينين معيدين ومش عارف ايه وكلام من ده. و حصلت 67، فجالنا شعور جامد جدا ان البلد دي مفيش اي امل فيها ومستقبل. وانا دفعتي مثلا 220 واحد اصلا، كنا داخلين وتخرجنا مثلا 180. اللي موجود في مصر منهم ربعهم مثلا، والثلاث ارباع مشوا موجودين، معظمهم في اوروبا وامريكا، وامريكا اكتر طبعا، وشويه في استراليا، وفي قليل قوي في الخليج قاعدين بقى وبقوا عايشين بقالهم 30 40 سنه. ايه الفرق ما بين ده؟ يعني واضح انه دي حاجه مش مرتبطه باللحظه الحاليه، انه هجره العقول من مصر حصلت في فترات كتير. لا، 67 كانت ضربه قاصمه للمصريين. الحاجات اللي بتحصل لنا دلوقتي في مصر بتحصل بالتدريج، سنه سنه، انما 67 كانت حاجه مريعه بالنسبه للشباب الصغير، واحد سنه حاجه و20 سنه زي حالاتنا كده في 67، وتحصل دي، تحس ان مصر دي لن تقوم لها قائمه. بس طبعا بعد ما سافرت وخدت بوست كويس وكله كويس وجالي هجره لامريكا وكل حاجه، ما قدرتش بقى. يعني عمال افكر في مصر طول الوقت، وقلقان على البلد، وقلقان مش عارف على ايه، فقررت ان انا ارجع تاني يعني. طيب ورجعت. انت رجعت وعملت على كل اللي انت بتقوله على بيئة البحث العلمي وكذا، لكن قدرت ان انت تبقى يعني زي ما بنقول كده internationally renowned، يعني عندك 150 بحث علمي. ما هو ده اسهامات في تطوير البحث العلمي طبعا. طيب ما هو في ناس قادرة تعمل، ليه؟ انا ظروفي احسن من ظروف ناس تانية. البحث العلمي جزء كبير منه احنا عملناه على اطفال الانابيب وطب التكاثر والحاجات دي. الحاجات دي احنا عملناها في القطاع الخاص، وخصصنا جزء من الفلوس على البحث العلمي، والجزء ده رفع مستوانا وخلانا بقينا عالميين، ندعى للمؤتمرات عشان والاسامينا بتتقال، والشغل اللي بنعمله احنا كلنا، مش انا لوحدي، المجموعه كلها. الموضوع ده بس مش كل واحد بتجيله الفرصه دي، واخد بالك؟ وبعدين في فروع بقى زي الفيزياء والكيمياء والحاجات دي ما فيهاش بقى قطاع خاص، ما فيهاش فرصه يعني لهذا الموضوع. بصي، مصر بتضيع فرص بنفسها. الدكتور زويل الله يرحمه، هجيلك بقى على انت ليك خبرة في جامعة زويل. وجامعة زويل كانت من الحاجات اللي احنا كلنا كنا شايفين ان هو يعني ده الدكتور زويل هو يعني من يكون في البحث العلمي وعنده الانترناشونال كونكشنز، واتعملت جامعة زويل وقلنا دي هتبقى قاطرة تطوير البحث العلمي. ليه
ليه بصي، التجربة دي ما الدولة المصرية ومش دلوقتي بس، يعني زويل 1999 أعلن عن مشروعه. المصريين اللي في مصر واللي في البلاد العربية دفعوا في 1999 1.2 مليار جنيه مصري، اللي هم كانوا بالدولار ساعتها كان ب3 جنيه ولا 4 جنيه 99، دي حاجة كده، كانوا مبلغ ضخم جدا عشان إنشاء جامعة زويل. تبرعوا لإنشائها؟ تبرعوا للجامعة وتحطوا فلوس في البنك. لما هو أعلن عن المشروع ده وجه هنا واتكلم، لف شوية واتكلم عليه، فحصل التبرعات دي. وجه وقابل الرئيس مبارك وقال له إن أنا عندي المشروع جاهز، بس المشروع ده لو دخل الحكومة مش هينفع، لازم يبقى زي قناة السويس، زي الحاجات اللي هي تبع رئاسة الجمهورية، يعني يبقى مش تبع النظام البيروقراطي بتاع الحكومة. وزارة التعليم العالي ووزيرها وبتاع في الوقت ده ما عجبهمش الموضوع، فلخبطوا الحكاية. فقعد من اتحط حجر الأساس في ديسمبر 2000 ولم يتعمل فيها طوبة والفلوس موجودة في البنك، مفيش حاجة اتعملت لغاية 25 يناير 2011. 11 سنة مفيش حاجة، عشان الحكومة لازم تكبس على الموضوع وهي اللي تمشيه على مزاجها، وعشان يبوظ طبعا. واخد بالك، ده مشروع له متكامل، له طريقة خاصة وعلمي، ما فيهوش سياسة، ما فيهوش أي حاجة. بعد 25 يناير في إبريل مجلس الوزراء المصري وافق على تبني مشروع زويل ده ان هو يتعمل. زويل قابل المشير طنطاوي، المشير طنطاوي اهتم بالمشروع ويعني ساعد فيه، فدخل البرلمان، والبرلمان عمل قانون لجامعة زويل، في قواعد لتنظيم العمل بجامعة زويل، وابتدى وتخصيص أرض ورا والقصص دي. جامعة زويل ابتدت تشتغل. أنا في مجلس الأمناء أو مجلس البورد يعني بتاع مع مجموعة من الدكتور مجدي يعقوب، وكان الدكتور غنيم وناس كتير، ناس من الحكومة، كان يعني كان مستشارة الرئيس الجمهورية السيسي للأمن للبحث القومي الدكتورة فايزة أبو النجا كانت عضو، ويعني كان في ناس من مختلف الحاجات، وكان بورد متوازن جدا. وعمل، والجامعة اشتغلت فعلا، واشتغلت بغرض واحد، انها تعمل بحث علمي في مصر وتخلق باحثين مصريين. ازاي ده اتعمل بقى؟ انها كانت بتقبل الطلبة اللي واخدين مجموع عالي جدا بس، وبعدين بيتعمل لهم امتحان قدرات ملوش دعوة باللغات، مش شرط تكون بتعرف انجليزي كويس ولا بتتكلم مظبوط ولا اي حاجة. امتحان انت مخك بيشتغل ازاي وبتفكر ازاي، ومعمول بطريقة امريكاني. اللي بينجح في الامتحان ده وهو واخد حاجة و90% بيتقبل كطالب. المصاريف 150,000 جنيه في السنة، مفيش طالب بيدفع مليم. كل التلامذة دول بيتجاب لهم منح من هيئات وحتت مختلفة من مصر ومن بره مصر ومن الفلوس اللي موجودة في البنك، بحيث ان التلامذة دول كلهم. فالتلامذة دول كانوا تلامذة ايه؟ واحد جاي من قرية في قنا، وواحد جاي مش عارف ابوه فلاح فين، ناس عاديين غلابة جدا وما يعرفوش يتكلموا، شاطر في الانجليزي نجح فيه بس ما يعرفش ينطق كلمة مثلا ولا يعمل اي حاجة. وجاب مصريين كانوا بيشتغلوا في امريكا باحثين اساتذة، زائد مجموعة من الباحثين المصريين بقوا الأساتذة، وكان في اوتونومي كاملة، وابتدت تعمل أبحاث فعلا تنتج حاجات في الزراعة ممكن تكسب، أو حاجات في الكيمياء، أو حاجات في البيولوجي، يعني كان في أساتذة، والدنيا مشيت حلو جدا، وأول دفعة اتخرجت. فوزير التعليم العالي في الوقت ده 19 أو 20 حاجة كده، جانا في البورد وقال ان الدولة قررت ان جامعة زويل تبقى تابعة لوزارة التعليم العالي زيها زي بقية الجامعات اللي في مصر. وعشان يعملوا كده طبعا لازم يعملوا قانون جديد يدخل البرلمان، او تعديل للقانون اللي يدخل البرلمان، ويبقى رئيس مجلس كان زويل توفى طبعا بقى، رئيس مجلس البورد يعني بتاع يبقى وزير التعليم العالي.
انا طبعا قدمت استقاله مسببه. قلت ان ده معناه انتهاء البحث العلمي في هذه الجامعه، وان دي جامعه هتتحول الى جامعه هتحاول تكسب فلوس باي طريقه وتعمل ارباح، انما لن تخلق علماء، وان المشروع كله من اوله لاخره اتهد بالتدريج. وكتبت الكلام ده، وشكرني الوزير الحقيقه، يعني بعت لي جواب شكر على الخدمات اللي عملناها. وبعدها غيروا البورد، ناس كتير من اللي كانوا موجودين معانا مشيوا. وكما علمت يعني ان المجلس البورد ده اجتمع في 3-4 سنين مرتين 3 يعني، وناس كتير مشيوا طبعا من الموجودين. طبعا الدخول دلوقتي للفروع العلميه ب70%. ياه. واخد بالك؟ يعني طلبه خيبانين جدا. أيوة. وعاملين هم حاجه جديده اللي هي للاداره ولا مانجمنت او حاجه كده، زائد ارتفيشال انتليجنس الذكاء الصناعي، ده ب55% الدخول فيه، والمصاريف 150,000 جنيه. طبعا نوعيه الطلبه بقت مختلفه تماما، الكونسبت نفسه والمبدا نفسه، بقت جامعه تبع الوزاره عاديه جدا، كل حاجه ان شاء الله تكسب قرشين، ربنا يسهل تكسب او ما تكسبش، حاجات كده وضع المشروع بمنتهى البساطه والسهوله جدا. وده بفعل الدوله نفسها بقى، ما تعرفش مين اللي قرر كده او مين اللي فكر في كده هذا الموضوع، مع ان حاجه كانت موجوده وبتشتغل وناجحه يعني، وناجحه، وكانت يعني عاوزه شويه وقت وتعمل حاجات. وبعدين في ناس اتبرعوا تبرعات ضخمه جدا. في واحد مش فاكر اسمه ايه، مصري، مستثمر مصري عايش في الخليج، عمل معمل اتكلف حوالي 100 مليون جنيه واداه هديه. سميح ساويرس دفع 100 مليون جنيه تبرع لجامعه الزويل، 100 مليون بس. وناس كتير، وغير بقى المصريين العاديين اللي دفعوا 10 جنيه و5 جنيه في الاول دول، من الحماس ان هم يعملوا جامعه بحثيه ويعملوا بحث في مصر. دكتور ابو الغار، حضرتك اشرت لحاجتين انا شايف ان هم في غايه الاهميه، انه ساعات كتير لما بنتكلم على البحث العلمي ان يعني يقول لك ايه، لا ما احنا مش، هو احنا لاقيين ناكل لما هنعمل بحث علمي؟ لا، اصل هي الناس ما بتهتمش غير بالمأكل والمشرب، وما بيهمهاش في السياسات العامه غير الحاجات اللي هي الاجور والحاجات اللي هي الانام، على قد ما هي الحاجات دي مهمه. بس الحقيقه اللي حضرتك بتفكرنا فيه في جامعه زويل مش بس الجانب اللي هو السلبي بتاع توغل البيروقراطيه، بس كمان الجانب الإيجابي، بإنه إحنا عندنا مجتمع فعلا مقدر البحث العلمي وفعلا مهتم بيه، سواء مستثمرين كبار أو سواء الناس. أنا شفت فعلا ناس جت اتبرعت اللي اتبرعت بغويشة ذهب، واللي اتبرعت بحاجة صغيرة، وأطفال كانوا بيلموا من المدارس عشان يتبرعوا لجامعة زويل. فالحقيقة ده بيشير إنه المجتمع عايز ده ومقدر ده. فالتحجج بفكره ان احنا ما بنحطش ميزانيات علشان المجتمع اولوياته مختلفه، مش حاجه حقيقيه. لا مش حاجه حقيقيه. انا اقول لحضرتك يعني حاجه مشابهه او حاجتين مشابهه. نجيب ساويرس اتبرع للجامعه الامريكيه بمبلغ كبير، وفي ناس كتبوا او اتكلموا ان ده ليه ما اتبرعش لجامعه القاهره. انا متفاهم كويس جدا ان هو ليه اتبرع للجامعه الامريكيه، وهقول لك ليه. في سنه 2009 2010 شركه الكوكاكولا كان المصنع القديم بتاعها في ظهر جامعه القاهره على شارع السودان، لازق في جامعه القاهره. فوزاره الاستثمار طبعا الشركه دي اتأممت وده بقى حكومه، فقررت انها تبيعها بسعر السوق، وعملوا اعلان. فانا كتبت مقال بقول ان دي الارض دي لازقه، يعني تهد السور بقت جوه جامعه القاهره، تبني السور بقت جوه، واحنا مزنوقين، عندنا حتت عاوزه معامل وحتت عاوزه طلبه وحتت عاوزين ايه، فاحنا اولى ان احنا ناخد الحكايه دي. فوزير الاستثمار كان محمود محي الدين في الاول قال اشتروها. فانا عملت اعلان ان احنا عاوزين نتبرع لجامعه القاهره عشان نشتري الحتة الأرض اللي ورا دي، ودفعت 50,000 جنيه. ده 2009.
وبنك مصر اظن البنك عملوا حساب وعملوا اعلان للناس يتبرعوا. في واحده ست اتبرعت ب1,000,000 جنيه، وناس كتير اتبرعوا بقى بمبالغ مختلفه يعني صغيره وكبيره. المهم في الاخر اتلم ما يقرب من 3,000,000 جنيه. طلع ان الارض دي عاوزين يبيعوها ب200,000,000 جنيه. ما كان المتر بكام؟ يعني حاجه بعيده جدا عن. فطبعا حكايه ان احنا نشتريها ده يعني طبعا اوت اوف ذا كويشن، يعني مش هيحصل يعني. المهم ان بعض الصحفيين، رئيس الحقيقه قسم التعليم في الاهرام مش فاكر اسمه السباعي، كتب يؤيد جدا الفكره اللي انا كتبتها وعمل مجهود جامد. وكان ساعتها الاهرام له وزن، يعني كان ممكن يعمل تاثير في المجتمع، وناس كتير اتكلموا وعملوا. فمحمود محي الدين أجر الأرض أظن 100 سنة ولا إيه لجامعة القاهرة، مش عارف بجنيه في السنة حاجة كده، وخد قرار من مجلس الوزراء، وكانت حاجة هايلة. كتبت مقالة وأشكره جدا على هذا الموضوع. طيب ده مثال رائع، الحكومة والمواطنين والقطاع الخاص. 3 مليون دول راحوا فين؟ فالناس اللي اتبرعوا سألوا ال3، فالجامعة القاهرة قررت تستخدمهم في حاجة ملهاش علاقة بالأغراض التعليمية خالص، ولا تعمل حاجة للطلبة، ولا تعمل معامل، ولا تزود تعمل حاجة بره خالص الموضوع ده. مش فاكر بالظبط ايه، بس فالناس احتاجت، قالت لا ادونا الفلوس تاني. قال لهم لا روحوا العبوا بعيد، مفيش خلاص. وخدوها وعملوا اللي هم عاوزين يعملوا ايه. فالتبرع للحكومة المصرية في مشكلة عدم ضمان الاستمرارية. حتى لو الشخص اللي بتتبرع رئيس الجامعة في الوقت ده كان راجل محترم وكويس وقرر كذا، ما تضمنيش اللي بعده هيبقى مين. فده بيشكل مشكله في التبرع. يعني ناس كتير قوي تحب تتبرع لمكتبه اسكندريه، تحب تتبرع للحاجات العامه دي. كلنا نحب نتمنى ان الحاجات دي تكبر وتبقى جميله، بس القلق يقول لك الحكومه مش مضمونه، الحكومه قلق وحاجات كده. ده شعور عام موجود في مصر، ملوش دعوه بقى بالفتره الحاليه. ده شعور ده الكلام ده قبل ايام مبارك، القصه دي ايام مبارك والكلام ده موجود. طيب حضرتك بتشوف ازاي فكره، يعني انت قلت لنا التجربه اللي هي تبدو تعيسه في جامعه زويل، لكن احنا شايفين كمان انه في جامعات كتيره، جامعات اهليه وجامعات خاصه بتفتح، وفي اقسام حتى في الجامعات الحكوميه اقسام بمصاريف يقول لك علشان جوده التعليم هتبقى احسن وهنجيب اساتذه، يعني او طريقه للاحتفاظ بالاساتذه الاحسن. يعني هل ده هيساعد في تطوير وتشجيع البحث العلمي في الجامعات المصريه، وهيخلق تعدديه الجامعات دي هتخلق مناخ في بحث علمي اكتر؟ وزير التعليم العالي من فتره كده قال تصريح ان مصر فيها 104 جامعه، منهم 24 جامعه حكوميه و32 جامعه خاصه وشويه جامعات اهليه. الجامعه لها تعريف معروف في العالم كله، انها لها وظيفتين، ما ينفعش تعمل واحده بس، اللي هي التعليم والبحث. اي جامعه ما بتعملش بحث علمي تبقى مش جامعه. وعشان كده في قواعد الترقيه في اي جامعه في العالم، حتى الجامعات المصريه كلها، يعني انت بتترقى بالابحاث، الابحاث المنشوره، الابحاث اللي انت عملتها والمنشوره، مهما كان المستوى والليفل في حاجه. جميع الكليات او الجامعات الخاصه في مصر بالكامل 100% مفيش ولا جامعه منهم بتعمل بحث علمي، فمفيش ولا جامعه منهم تعرف عالميا انها جامعه. دي كل يعني زي معهد عالي بيدرس حاجه معينه، بيدرس تجاره، بيدرس هندسه، بيدرس زي ما يكون بيدرس. البحث العلمي مش على الاجنده بتاعتهم كلهم. جميع هذه الجامعات بالكامل فرغت الجامعات الحكوميه من الاساتذه بتوعها، لان الاستاذ اللي في جامعه القاهره بياخد مش عارف 3000 جنيه ولا ما اعرفش كام، فالراجل التاني ده بيديله 10,000 ولا 15,000 جنيه، واخد بالك، بياخد اجازه بدون مرتب وبيروح يشتغل في الجامعه. هم ما علموش ناس، ولا حد خد دكتوراه، ولا صفروا حد بعثات، ولا عمل حاجه خالص. هم خدوا على الجاهز الاساتذه اللي موجودين في الجامعات الحكوميه وشغلوهم في هذه الجامعات. فدي ولا تعريف ولا بحث علمي خالص.
في بعضها قليل قوي منها بيعمل تدريس كويس، او بيعمل يعني المنتج التدريسي بتاعه مش بطال. الاغلبيه المنتج التدريسي بتاعه ضعيف جدا كمان. وهي جامعات للربح. العالم كله مفيش حاجه اسمها جامعه للربح. امريكا اكبر دوله يعني في العالم، رأسمالية. رأسمالية فظيعه، الدخول الطلبه ب$250,000 وما اعرفش، انما في الاخر خالص الجامعه دي ما بتكسبش. الفلوس دي بتروح لتحسين التعليم، للبحث، مش عارف ايه ليه. مفيش حاجه كده، مفيش حاجه في أوروبا، مفيش حاجه اسمها كده، واخد بالك؟ غير في بعض البلاد العالم الثالث اللي هو جميع الجامعات دي للربح. الجامعه الالمانيه للربح، لها واحد صاحب مش الماني ولا حاجه، والجامعه البريطانيه برضه كده، كله كده، واخد بالك؟ والفرنسيه كده، كله كده، والاساميهم مصري طبعا كده. ف الجامعات دي طبعا خدت طلبه بمصاريف غاليه وهي للربح طبعا، فمهم انها تنزل المجموع قوي، مش مهم وتتخانق مع مكتب التنسيق عشان تاخد باي مجموع او تاخد باي نمر. طبعا بيختلفوا طبعا في مستوى التعليم، ما اقدرش اقول ان كلهم وحشين قوي، بس طبعا في مشكله كبرى بس هو ايوه، بس هو حتى لو مستوى التعليم، يعني احنا دايما في الجامعه عندنا في الجامعه الامريكيه يعني عندنا دايما الديبيت دي اللي هو التدريس والبحث العلمي، انه حاجه بتاخد من وقت حاجه، بس لازم كل شويه نوقف، ولازم كل شويه يبقى في بحث علمي، لانه ده حتى بيساعد في جوده اللي انت بتدرسه للطلبه. غير موجود على الاطلاق، واذا كان موجود في بعض الجامعات موجود حاجه نومينال عشان يبقى اسمهم بيعملوا بحث، حاجه كده اي كلام، انما بحث صحيح ما فيش. وده واضح جدا لما تشوفي التصنيف العالمي اللي بيدخل فيه الجامعات المصريه. الجامعه بصي، ال 23 او 24 جامعه حكوميه هم اللي بيعملوا الشغل اولا بقدر الامكان يعني، ومش كلهم يعني. بصي، اللي بيعملوا بحث فعلا الى حد ما جامعه القاهره واسكندريه وعين شمس والمنصوره واسيوط، 5 جامعات دول. بعد كده في كام جامعه مش بطالين، وبعدين بقى في جامعات جديده كتير امكانياتها ضعيفه والستاف بتاعها قليل اللي عماله تتفتح دي. اما القطاع الخاص في الجامعات ده حاجه، ولا هو يعني مش حاجه اختراع مصري اساسا، او في تركيا بقى شويه، في بعض البلاد باكستان، وفي برضه في سنترال امريكا، يعني في كم كليه طب مثلا في هند باوس، ما اعرفش في ايه، عشان يروحوا التلامذه الخيبانين الامريكان ولاد الاغنياء يعرفوا يدخلوا هناك، وبعدين بعد ما يتخرجوا يعملوا امتحان معادله ويشتغلوا في يعني كلها حاجات كلها دكاكين، كلها حاجات يعني مش هتعمل تقدم في العلم في مصر، مش ده طريقه تقدم العلم. طيب خلينا بقى نقول ايه هو طريق التقدم، نعمل ايه نحل المعضله دي اللي انت جبتها لنا من كل ناحيه. يعني انت كانك بتقفلها لنا. التعليم وحش، الجامعات الجديده ما بتعملش، الدوله ما بتحطش فلوس، لما بيبقى في فلوس الدوله بتاخدها وتسطو على الجامعات، او البيروقراطيه بتبتلع الجامعات اللي زي جامعه زويل. نبتدي منين ونمشي ازاي في الحل؟ ايام جمال عبد الناصر نهرو جه مصر واتكلموا مع بعض على التعليم، يعني نحل مشاكل التعليم في البلاد الفقيرة اللي فيها ناس كتير قوي، ونعمل ايه. وده منشور قديم، وفي كتاب لبنت نهرو كاتبه فيه الحديث اللي مع جمال عبد الناصر ده. فنهرو قال لجمال عبد الناصر احسن حل لمشكله البحث العلمي والتعليم المتفوق، انت عاوز ناس بقى يطلعوا زي الامريكان وزي الجامعات البريطانيه المتقدمه، ان انت تعمل سنترز اوف اكسلنس، يعني تعمل مراكز متقدمه للتعليم والبحث العلمي في حتت مختلفه من البلد، والمراكز دي تبقى مستقله ويبقى فيها علماء، واللي بيمسكوها علماء، والحساب معاها بينها وبين الدوله على المنتج. يعني انت عملت منتج علمي شكله ايه في الاخر عشان تقدر تكمل او لا، او نديلك فلوس تاني، او نقلل او نغير او نعمل. اما تعليم الشعب كله تعليم متميز، فقالوا ده في المرحله الحاليه صعب جدا، ولا في الهند ولا في مصر، مفيش فلوس تعمل الحكايه دي. بس
مفروض نزود عدد مدارس ونفتح ونعمل تعليم مش بطال، يعني الناس تتعلم بقدر الامكان في المدارس العاديه. هم عملوا كده، جمال عبد الناصر عمل كده، يعني عمل المركز القومي للبحوث، عمل مراكز للبحوث الزراعيه ومراكز مش عارف بحوث حيوانيه ومراكز بتاع ذره في انشاص يعني عمل شويه حاجات كده. بس طبعا الفرق بينه وبين نهرو ان نهرو عمل المراكز دي فعلا مراكز مستقله للعلماء، انما جمال عبد الناصر عمل المراكز دي وخلاها تبع الحكومه، تبع برضه وتبع سيطره الحكومه، ومين اللي يبقى رئيس يبقى كذا. واستمرت الحكايه دي. في الاول كان في شويه محافظه على ان هو يجيبوا ناس فعلا علماء الى حد ما، يعني بتطور الوقت ما بقتش مراكز بقى فيها ناس كويسين، انما هي جزء من الجهاز الحكومي بتاع الدوله والدنيا باظت برضه. فالموضوع كله له علاقه بان انت تثق في الناس، تثق في الشعب، تثق في الناس، انك انت تديهم مسؤوليه، تختار ناس كويسين، ودول انت مش هتختارهم بالاسم، تختارهم بالمنتج بتاعهم. دول ناس علماء نشروا وعملوا، هيعملوا المركز الفلاني، انت هتساعدهم وهتعملهم، والله في 5 سنين ورونا هتعملوا ايه. ما يجيش بقى واحد ينظم عليهم، ولا حزب يجي يتنطط عليهم، ولا واحد يقول لهم مش مالكوش دعوه بالناس دول. ده صعب جدا يحصل في المجتمع بتاعنا او المجتمعات المشابهه، لان الدوله لازم تسيطر على كل حاجه. فدي مشكله كبيره، بالرغم ان دي حاجه مالهاش دعوه ولا بالامن ولا هتعمل مظاهره ولا حاجه، دول الناس بيعملوا كيمياء وطبيعه وحاجات كده يعني. طب خليني اقول لك، عشان انا ده بدايه حل، انه احنا يبقى عندنا مراكز للتميز وبعيده عن سلطان الدوله. يعني ايوه، مين بقى يمسكها؟ ما هو انت لما بتقول يجيبوا ناس، مين اللي هيجيب؟ مين اللي ماسك قناه السويس؟ مين اللي ماسك؟ انه هي هيئه مستقله بيختار لها ناس كويسين ومهندسين بياخدوا بالهم ما يجيبوش ناس نصابين ولا ناس بايظين ولا بتاع، ناس كويسين، وبتقدم ريبورت كل فتره وماشيه، واخده بالك؟ مكتبه اسكندريه مثلا، في حاجات كده ممكن تمشي. نفس الحكايه، ما تبقاش تبع وزير. ده لو دخلت تبع وزير، ودي المشكله، كل وزير في مصر عاوز يبقى مسؤول عن اصغر فراش عنده، المركزيه دي مشكله فظيعه يعني. خليني اقول لك برضو علشان نبقى بنقدم فعلا حل متكامل. مشكله في بلاد تانية، مشكله فكره المراكز التميز دي كانت بتبقى انه المراكز دي بتاخد كل المواهب وكل الموارد، وباقي التعليم، باقي الناس بينحدر مستوى تعليمهم. يعني كل واحد شاطر بيبقى عايز يروح المركز المتميز ده، فالجامعات مثلا ما بتبقاش فيها احسن كوادر. فالخوف بيبقى من الفكره دي، انه انت يبقى عندك بؤر كده كويسه قوي، لكن العموم يبقى مش قد كده، وانت محتاج العموم علشان هو ده اللي هتطلع منه المتميز. في ظروف مصر الحاليه المراكز دي لو ما اتعملتش والناس دول خدوا مرتبات كويسه جدا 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 وانسنتفز هايله جدا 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 واشتغلوا، هيروحوا الخليج او هيهاجروا، مش هيقعدوا في الجامعات بتاعتك. الناس الكويسين مش هيقعدوا في ظروف مصر الحاليه والوضع الاقتصادي والناس قلقانه والظروف العامه. الناس بالذات بقى في الشباب، يعني انت ما تعرفيش قد ايه من الاطباء مشيوا من مصر صغيرين. البروميسنج كان زمان، مش زمان قوي، من 10 سنين بس، كان كل تلميذ في كليه الطب امله انه يتعين نايب في القصر العيني ده، عشان النايب ده هو اول باب تتعين معيد وبعدين هتبقى استاذ بعد كده. طبعا دلوقتي النواب بيسيبوا الوظيفه. حفيدتي امتياز بتعمل ايه دلوقتي؟ بتذاكر امتحان انجلترا لغايه ما تخلص الامتياز عشان تسافر، عشان تروح تشتغل في انجلترا. مش معقول. والله بتذاكر وموتة نفسها وهتمتحن وتنجح، واخد بالك، وهتمشي برضه عادي جدا، واخد بالك. الدنيا هم شايفين الدنيا شكلها ايه، وشايفين الشغل هيبقى شكله ايه. بس ده بقى هنا معلش، يعني هي تبدو حاجه ان هي شخصيه، بس الحقيقه هي مش شخصيه. يعني حضرتك دكتور وبناتك دكاتره، وفي دايما كان التصور انه لو في مشكله هي مشكله اللي هو توريث مهنه الطب. فاحنا واصلين لحاله انه هجره الاطباء اللي احنا بنتكلم عليها ونقص الاطباء في مصر واصله لحاله انه هو
في عيلة كلها من الأطباء وعندكم مراكز، وإنه يبقى فيه هجرة، ده نحله إزاي؟ يعني أصل ده بص، ده كمان جزء من مشكلة مصر كلها، يعني ما ينفعش تتحل على مستوى فردي. يعني الولاد دول عاوزين يمشوا، بيقول لك هنشتغل هنا، هيقعدوا ده القانون اللي كانوا بيعملوه للاطباء ده خلى الهجره زادت في ثواني وهو لسه ما اتعملش. مجرد التفكير انك تنكد على الناس بدون سبب وبدون دراسه كده، بتخلي مجلس الشورى ولا مجلس الشيوخ يوافق عليه. وبعد كده طبعا لحقوا بسرعه، الوزير قابل رئيس مجلس النواب وقال له لا استنى بقى، واخد بالك، وانه راجعوا شويه ولسه هيراجعوا تاني اعتقد. يعني الحاجات دي بتعمل قلق، فظيع للناس دول، زائد القلق العام بقى. يعني الولاد دول عاوزين شويه حريه، عاوزين يتكلموا، عاوزين ما يقولوا حاجه ما يخافوش، مش عارف ايه الكلام ده برضه مزعلهم. طيب حضرتك بتاخدنا بقى من فكرة البحث العلمي لفكرة المناخ العام، يعني بنفضل نرجع طول الوقت للسياسات العامة والمناخ العام وتأثيرهم السلبي على البحث العلمي، وبتفضل ترجعنا كأنه بداية الحل جاية من فكرة تغييرات في المناخ العام. انت كنت رئيس حزب وحزب مهم، وحزب دخل البرلمان، وكنت عضو لجنة ال50، وقبل الحاجتين دول يعني انت مهتم بالشأن العام من طول عمري طول عمرك. بالشأن العام. انت شايف حل معضلة المناخ العام اللي انت بتتكلم عنه ده بيكمن في ايه؟ بصي، المناخ في مشكلتين في مصر كبار، المشكلة الاقتصادية والمشكلة الديمقراطية. المشكلة الاقتصادية بتمس الأغلبية العظمى من الشعب المصري، وخاصة طبعا التقارير من البنك الدولي ومن حتى من عندنا من هنا من التعبئة والإحصاء والكلام ده كله. خط المصريين اللي زادوا عن خط الفقر بقى فوق 30، مش عارفين بالظبط كام، وده طبعا اللي هو $2 في اليوم، يعني حاجة قليلة جدا. فلازم يعني يبقى فيه تغيير في النظام الاقتصادي. انا مش خبير اقتصادي، وانت اتكلمتي مع اقتصاديين كتير، لازم يسمعوا كلامهم، لازم يسمعوا يعني، ويحصل تغيير حقيقي، مش حاجات احنا حاسين بيها في الشغل. يعني احنا بيتعمل حاجات في الشركات الادويه عندنا، وحاجات بتبوظ الشغل، تدخلات حكوميه غير منطقيه وغير حكيمه، وناس ما لهمش خبرة في الموضوع، وحاجات كده. فيعني لازم يبقى في تغيير جذري في السياسة الاقتصادية، وأنا مش هتكلم في الموضوع ده لأن الناس اتكلموا فيه وقالوا لي ولسه هنتكلم أكتر. في بقى 10% من الشعب مهتمين إن هم يقولوا رأيهم، عندهم أمل إن هم يقولوا حاجة ممكن تفيد البلد، يحبوا يعملوا اللي هم بيتكلموا عن الديمقراطية. أنا أعتقد إن الحاجتين دول. انت متأكد ان هم 10% مش اكتر؟ بصي، اعتقد ان العامل الاقتصادي هو الكاسح بالنسبه للشعب المصري. يعني المواطن المصري اللي في الشارع ده مش مهتم، مستعد يفوت موضوع الديمقراطيه. انا رأيي بقى، معلش، عشان هنا دي حاجات احنا عارفينها كمان في السياسة، وفي حاجه اسمها الارب بارامتر، ده بيقيس ده. المواطنين في كل دول العالم لو خيروا ما بين لقمة عيشهم وأي شيء آخر هيختاروا لقمة عيشهم، لأنه ده يعني قصدي ده بعض حاجة، دي احتياجات أولية، فلازم يعني مش حاجة خاصة بإنه بالمصريين. صح. والحاجات اللي حضرتك بتقولها لي، سواء إنه ازاي المناخ العام بيأثر على البحث العلمي، أو آخرين يقول لك إنه ازاي المناخ العام بيأثر على الإبداع، كأنها بتزق في فكرة إنه الديمقراطية، لأن الديمقراطية مش بس صندوق انتخابات والسياسة، الديمقراطية هو مناخ عام. هو طبعا أي واحد في مصر نفسه مصر تبقى كويسة، مفيش واحد نفسه مصر يحصل فيها لخبطة، ومفيش واحد في مصر نفسه مصر يحصل فيها فوضى أو لخبطة أو بوظان أو ضرب أو تكسير. يعني الكلام ده أي واحد يفكر، أي واحد مصري وطني عمره ما يفكر في كده، ومتأكد إن كل المصريين مش عاوزين حاجة، يعني كل المصريين مش عاوزين حاجة بالشكل ده، بس في نفس الوقت حاسين إن البلد ماشية في سكة غلط، وعاوزين يقولوا رأيهم عشان يصلحوا المسار. الكلام بتاعهم ما بيتسمعش، أو لو واحد اتكلم ممكن يتقبض عليه،
او يعملوا له مش عارف ايه او ايه بالرغم ان هو واحد بيتكلم كلام يعني عاوز اصلح الحته الفلانيه او الحاجه الفلانيه او ده مش صح او ده مش غلط. دي حاجات طبعا. انت بتقولي حفيدتك عاوزه تسافر ليه؟ ده من ضمن الاسباب. هي ما بتقولش كده، هي لسه ما بتتكلمش في المواضيع دي حاليا يعني بتذاكر، انما بالتاكيد جواها المشاعر دي زيها زي ملايين الشباب اللي في عمرها عاوزين يبقى لهم دور، عاوزين يقولوا كلمه وحاسين ان كل حركه كل حاجه ما بقت طب مستحيله يعني. هسألك سؤال وخليني يعني انا زي اللي بيسموه محامي الشيطان. ما هيبقى في حد بيقول لك طيب ما دول الخليج مثلا ما فيهاش ديمقراطيه، هي دول ليست ديمقراطيه، لكن الكواليتي اوف لايف، لكن مستوى المعيشه سواء الانفتاح في حاجات تانية، سواء المستوى الاقتصادي بيخلي الناس تبقى مهتمه انه هي تهاجر لها من مصر للدول دي، وبالتالي يجوز يكون الديمقراطية اللي انت بتتكلم عليها دي مش مهم علشان حالنا يتحسن. بصي، انا اعتقد ان الديمقراطية مهمة جدا جدا عشان تصليح اي بلد، بس الاقتصاد قبل الديمقراطية في البلاد العالم الثالث دي زي ما انت بتقولي. يعني في الخليج هم هاديين ليه وهاديين ليه؟ لان هم حالتهم كويسة جدا وعندهم حريات كاملة، يسافر زي ما عاوز، يخرج زي ما عاوز، زي ما حدش بيقرب له ادام ملوش دعوه بالسياسه. بس هي دي بقى يا دكتور ابو الغار يعني في تقديري انه هو كمان المحك اللي هو تعريف الديمقراطيه وتعريف الحريات، انه ساعات الواحد بيقف عند فكره انه يعني الديمقراطيه بتسمح بتعدديه الاراء، فانت عندك مثلا في الدول دي الناس بتبدع باشكال مختلفه وفي تعدديه اراء باستثناء خط احمر. لكن لما المساحة دي الخطوط الحمراء بتزيد، أعتقد إن هو ده اللي كل حتة في الدنيا حتى البلاد الديمقراطية فيها ما يسمى بالخطوط الحمراء، بس طبعا محدودة جدا وقليلة جدا، واللي يتعداها ما بيتسجنش ولا حاجة، بيقولوا له يعني خليك ابقى كويس وحاجات كده. إنما في المنطقة بتاعتنا دي الخطوط الحمراء عالية قوي قوي، بحيث إن كل حاجة تقريبا خطوط حمراء، يعني ما فيش حاجة مش خطوط حمراء. فالموضوع بقى صعب جدا. بمناسبة الخليج بقى، أنا ليا رأي يعني إن اللي حاصل في الخليج دلوقتي دي فترة لن تزيد عن 10 سنين، اللي هي الطفرة الفترة بتاعت إن في الملك حاكم وفي شعب بيسمع كلامه ومبسوط وخلاص، ما عدا 3-4 يعني مش عاجبهم الحال. في 3 مليون سعودي عاشوا في أمريكا وفي أوروبا سنوات طويلة، ونصهم اتعلموا تعليم متميز وشافوا الدنيا شكلها ايه. الناس دي مش هتسكت، الناس دي هتطالب بحقوق. دكتور أبو الغار، حضرتك شخص كده بالبلدي نقول شخص واصل، رئيس حزب وعضو لجنة الدستور، طبيب شاهري يشار إليك بالبنان. إزاي حد زيك ما عارفش أو مش عارف إنه هو يؤثر على مجريات الأمور بالمعنى اللي أنت كنت بتتكلم فيه، إنه يبقى فيه على الأقل قدر من الانفتاح يسمح بالبحث العلمي، يسمح بتبادل الآراء، الكلام اللي كنت بتقوله؟ شوفي، أنا من وأنا سني 18 سنة وأنا مهتم، وقبل كده كمان مهتم بالشأن العام جدا، وبقرأ الجرايد وبحاول أكتب وبحاول أعمل، بس عمري في حياتي ما دخلت أي تنظيم سياسي. يعني وإحنا تلامذة كان كل الناس دخلوا حاجة اسمها منظمة الشباب، أنا ما دخلتش ومحدش قال لي ادخل، كمان محدش قال لي تعالى، مع إني كنت طالب شاطر وكنت منتخب في اتحاد الطلبة، مش يعني نايم، يعني كان ليا نشاط، بس ما دخلتش. بعد كده الاتحاد الاشتراكي كل الناس دخلت، انا عمري ما دخلت الاتحاد الاشتراكي ولا تنظيم تلاقي، ولا هم قالوا لي ولا انا دخلت، ولا بعد الفتره النصيريه الاحزاب اللي اتكونت دي كلها، ولا عمري ما دخلت ولا حزب من الاحزاب دي خالص. شخص انديفيديوال وبقول رايي وخلاص، بحاول اكتبه وبحاول اقوله، بعمل على بحجم الحريه المتاحه. اول مره اعمل حاجه سياسيه بعد 25 يناير، وبرضه كفايه والجمعيه الوطنيه للتغيير، دي كلها حاجات
مش احزاب، يعني حاجات كده. بعد 25 يناير في ناس جولي بقى الحقيقه واقنعوني ان انا لازم ابقى نعمل حزب وبتاع، وعملنا حزب فعلا. وانا بعد انتخبت رئيس الحزب وقعدت دوره واحده، بعد ما خلصت المده قلت لهم انا هعمل انتخابات وهخلص خلاص. قالوا لي، قلت لهم نو واي، عشان يبقى مثال للديمقراطيه مره واحده وكفايه. وبعدين انا سني المفروض ناس اصغر تدخل وناس الدنيا يبقى فيها حراك. وعملت انتخابات وجم وخرجت من الحزب ولم ادخل اي نشاط سياسي، وقلت انا بطلت السياسه خلاص. فما بحضرش اي اجتماعات سياسيه، ما بمضيش على بيانات سياسيه، ماليش دعوه باي حاجه من الحاجات دي. بكتب رايي في المصري اليوم، واللي المصري اليوم ما يسمحش بيه بكتبه على الفيسبوك. بس ده اللي انا بعمله في الوقت بس انت في الاخر شخص مؤثر وكلمتك مسموعه. بصي، مفيش شخص لوحده ممكن يعمل حاجه، لازم يكون ضمن مجموعه. وانا مش ضمن مجموعه، وما عنديش مؤسسه ولا عندي حزب ولا عندي تنظيم ولا حاجات بالشكل ده. ممكن اكون ليا، مش انا بس، ليا وناس غيري كتير بيأثروا مثلا في الشباب، بيأثروا في اجيال جديده من المتعلمين، من اساتذه الجامعه، من الحاجات دي. قد يكون الكلام ده موجود، انما مش موجود لدرجه انه يغير او حاجه يعني. طب خليني اسالك سؤال بقى، يعني ارجع للدور كاني بكلمك بقى، اللي هو دكتور ابو الغار، اللي هو في حته مؤرخ وكتب كتاب عن ثوره 19. يعني ليه رئيس الحزب التيار الليبرالي في مصر اللي هو ابتدى من ثوره 19 الى الان، وطول الوقت بنشوفه له مواقف، ولكن دايما، واسمح لي ان انا اقول كده، له مواقف متراجعه او متخاذله فيما له علاقه بالتغيير والشأن العام. يعني يجي يقول لك احنا ليبراليين بس مش عايزين، مش عارفه انتخابات شكلها ايه، احنا ليبراليين بس بندعم حكم شكله. ليه التيار الليبرالي في مصر مش ليبرالي قوي يعني؟ عاوزه اجابه بحقيقي ولا عاوزه اجابه عشان البرنامج يمشي؟ لا، اجابه بصراحه كاننا قاعدين عند حضرتك في البيت. النظم الحاكمه في مصر من 52، من اول عبد الناصر لغايه اللحظه دي، مش عاوزين قوى مدنيه ولا ليبراليه في مصر تبقى منظمه باي طريقه من الطرق، ويعتقدوا ان هي دي اللي تشكل خطر حقيقي عليهم، لان الدنيا كلها، العالم بيؤثر جدا على مصر، والتغيرات اللي بتحصل في مصر دايما بتكون لها علاقات بظروف عالميه وظروف خارجيه. فهم يهمهم جدا ان التيار المدني العلماني اللي احنا تبعه ده يبقى دايما منكمش متوزع، انما عشان يبقى في حزب علماني كبير في مصر ومدني بصحيح ومعلن ومش عامل حاجه سريه، مش اخوان، مش عارف ايه، مش الكلام ده لا يمكن. الاخوان كان مسموح لهم، انما المدني. طب معلش بقى هقول لك حاجه، بس انا تقديري دايما لما كان بيتقال كده انه بصراحه كده حجه البليد مسحه تخته. يعني حجه البليد مسحه تخته، يعني التصور انه هو اصل الانظمه لم تسمح. المعارضه، انا ما اعرفش معارضه في الدنيا بتقوم على سماح الانظمه. المعارضه تقوم وتقوى في مواجهه اسمها معارضه. فبالتالي الحجه بتاعه انه التيار الليبرالي ضعيف لان الدوله او الانظمه ما سمحتش، ما الانظمه ما بتسمحش عموما. لا بصي، الانظمه ما بتسمحش، بس القمع له حدود. يعني مثلا شاوشيسكو قعد 30 سنه والشعب الروماني كله زعلان، والليبراليين وعاوزين يمشوا مش قادرين يعملوا حاجه. وفي بلاد كتير جدا، حتى ألمانيا مثلا، هتلر، يعني القمع الشديد جدا مثلا في سوريا اللي حصل. بس هو التيار الليبرالي انت بتكلمني عليهم كأنهم جهاديين. التيار الليبرالي لم يقمع في مصر بالشكل اللي احنا شفناه، لأنه لم يشكل خطورة على أي نظام سياسي في مصر. بالظبط. ليه بقى؟ لم يشكل خطورة لأن التيار الليبرالي من أول ما يبتدي يحصل فيه حزب الوفد، يبتدي يكبر سنة أيام فؤاد سراج الدين، دب على طول اقفل الحزب وامشي كذا واعمل كذا وودي كذا، بوظ الموضوع. فورا ما تستناش في تيار أي حاجة بالشكل ده، لا
الأحزاب المدنية اللي اتكونت بعد 25 يناير ليه الحكومة قفلتها وكبست عليها ودخلت فيها ناس وعملت انتخابات تدخلهم مش عارف ايه؟ دي كلها حاجات لتبويظ الأحزاب دي عشان تبقى معروف انها أحزاب زي قلتها، خلاص ملهاش قيمة. هل جزء منها يا دكتور أبو الغار ليها علاقة بالليبراليين نفسهم، إنه هم ثقافتهم السياسية الحقيقة بتخليهم في أوقات كتيرة يتماهوا مع الأنظمة الحاكمة ويتماهوا مع القمع، وفي أوقات كتيرة هم نفسهم بيبقوا مش داعمين للديمقراطية؟ دي صعبة قوي، يعني ما أعتقدش في حد مدني ليبرالي سيكولار حقيقي يتماهى مع قمع أي حد. أقول لك أسامي؟ أقول لا مش هقول لك أسامي عشان إحنا على الكاميرا، ده أنا أقول لك القمع يعني يا دكتور أبو الغار، يا دكتور أبو إيه، يأيد القمع يعني أي حاجات كتيرة قوي. أنا ما أعرفش حد شخصيا يعني بيعمل كده إلا إذا كان مش ليبرالي حقيقي ولا مدني حقيقي، يعني هو يعني لقى الفرصة مناسبة إن يعمل نفسه زعيم، يعمل نفسه حاجة وخلاص. يعني إحنا مش عندنا ناس تراجع بتقول لك إنه لما الانتخابات ما تجيبش الحاجة اللي هم عايزينها، عندنا ناس تقول لك لما وإحنا ليه عايزين انتخابات أصلا، ما إحنا ما نفوض، يعني ما بنشوفش ده ما بين من يدعوا الليبرالية. في حد بيقول كده؟ ما فيش حد بيقول كده. لا والله مش ليبراليين، لا اللي بيقول كده ده جزء من النظام، جزء من النظام، بس يعني عاوز يعمل نفس الشكل. بس ما هواش ليبرالي حقيقي ولا مدني ولا. احنا عندنا ليبراليين حقيقيين، يعني المصريين العاديين عندنا مئات الالاف، التلامذه اللي متخرجين والدكاتره الصغار المهندسين الصحفيين، ملايين من الناس المدنيين الحقيقيين. هم اللي نزلوا يوم 30 يونيو في الاول دول مين؟ ما هم مدنيين طبعا، مصريين مدنيين طبعا موجودين، بس طبعا في اختلافات بقى يمين ويسار ومش عارف ايه، وبعدين عدم الاهتمام بالشأن العام موجود من زمان. اتعلموا الحكايه دي وقالت لهم ابعد عن الشر وغني له، دي حاجات يعني معروفه من زمان. دكتور ابو الغار، ختاما، لو في نقطه بدايه الحل ايه للبحث العلمي لحاله لاستعاده الاطباء المصريين لتغيير المناخ العام، تبقى ايه نقطه البدايه للحل؟ نقطه البدايه هي اقتناع الدوله ان في مشكله حقيقيه في مصر في كل المشاكل اللي حضرتك قلتيها دي، وان الموضوع عاوز تغيير حقيقي، وان الموضوع لازم يتعمل له تفكير جديد من ناس جداد يفكروا في الموضوع، مش الوزراء اللي هم ماسكين الحاجات دي، ناس عاديين يجيبوهم يفكروا ايه اللي المفروض يتعمل، وده يتعرض ويتوافق عليه وينفذ. يعني حوار وطني بصحيح، حوار وطني بصحيح وتعددية بصحيح. ايوه بصحيح. دكتور محمد أبو الغار، شرفتنا ونورتنا، واتكلمنا في حاجات يمكن حاجات قليلة من الحاجات الكتير اللي كان ممكن نتكلم معاك فيها، لكن احنا عارفين وقتك قد ايه ثمين وبتعمل بيه حاجات مفيدة جدا. شكرا مرة تانية يا دكتور محمد. شكرا يا فندم، ميرسي جدا جدا.